فمن خلال قانون المثلث بيعرفك كيفية تكوين الإنسان وحياته وعلوم الذرة وعلوم ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. علوم المثلث، لأنه بيأوي من مثلث نواة الذرة القائم على لواقح الرياح حتى المجرة الكونية تنتهي بصدرة المنتهى تحت عرش الرحمن. بدأت من السماء الأولى حتى من 100,000 حتى الذرة إلى أن تعجز الرحمة. فهنا بنفهم من المثلث ده قانون الأحرف والأرقام. فبقانون الأحرف والأرقام اللي وضعه رب العرش العظيم قسطاس مبين قائم على علوم الذرة، بتعلمنا علوم الذرة اللي بتذكر في القرآن مثقال الذرة. فهنا المثقال هو لواقح الرياح والذرة تعني الأرض. يبقى علم المثلث ده بيجزأ لنا الإنسان بقانون المثلث إنه روح زائد نفس مصير الدرجة العالية القطاف يعني زائد جسد. الإنسان ده بقانون المثلث بيوريك حياته كيفية جدولتها بقانون الذرة. بتقول لك انت مثلث قائم على روح ونفس وجسد. الراء بقانون الأحرف تعني ميقات، لأنها بتدينا ميقات الراء شكل هلال، يبقى ادتنا ميقات. نوع الميقات تقدير العزيز الروح، تقدير العزيز الرحيم بث الروح من خلال النفخة القائمة على الهواء. يبقى عرفنا الروح ترى من خلال البصيرة لأنها النفخة تحسها إن هي دي سر الوجود. لو اتاخد منك النفس ده خلاص هتترتق، جالك أمر الرفع، تحصيل ما في الصدر من عمل. دي سمات الروح تراها من خلال العين لأنها بتشكل لك البصيرة، أي الشكل النوراني اللي بترى بيه. ولذلك هي لا ترى ولكن تراك. انت كملك بتشكل نواة، ما هي روح نفس جسد بقانون الأحرف.
يبقى الراء أدت لبور. نوع البور النفخة المؤدية لزوجين، وانت النواة تديك مثلث متساوي الأضلاع. يبقى فهمنا نظام النفخة وإنها دي السمة الربانية اللي وضعها فينا، وأينما تولي وجهك تجد الله أمامك من خلال البصيرة اللي بترى هذا الشيء. بتبقى عرفت إن أنت من الروح، والروح روح، يبقى ده الراء بور أدى لإيه؟ النفخة. النفخة رياح، ادانا مقياسها شهر، تدينا بعد مقياس الذره اللي احنا عليها بتشكل لنا مجره. النفخه دي طول ما هي فيك ترى وتسمع وتتكلم وتاكل وتشرب، يوم لا ينطقون الا كنت بتنفذ الشيء ده. قوم روح الحمام عشان انت عايز تروح حمام، قوم اعمل كده. ليه؟ دي ذره العلم اللي وهبها لك ربنا سبحانه وتعالى. لما تكون يقظ من خلال البصيرة ليها تخترق من خلال هذا المثلث الكوني القائم على ظل ذي 3 شعب. فهنا عرفنا النفخة في حالة إنها تتاخد خلاص النواة دي توقف الزوجين المتشابهين المتنافرين اللي بيتعامل بهم اللي هو الشهيق والزفير. يبقى ده الروح راح. الروح دي طول ما هي موجودة بتبصر بيها، بتبطش بيها، بتتقدم بيها. وإذا طلبت الخير بتعينك، إذا طلبت الشر بتديك قوي قوي قوي، عشان أنت لازم تاخد حقك. أنت شوف أنت عايز ملك باشا. يبقى أنا عرفت سمات الروح الموجودة في هذا الملك اللي هينزل. يبقى ده رقم 1 من الرقم الأولي اللي هو الروح. النفس يبقى ده روح عرفناها، نفس يبقى روح ونفس. النفس إذا اتوجدت اتشكلت نواة أول الأزواج هنا في التكوين. النفخة اللي هتعيش بيها المثلث القائم على 70 فوق ال70 ضيف، لأن أبوك غلط شكل لك هنا نواة قانون طب كفاية. تنزل علشان انت بتتشاء هنا تضرب المثلث أبوك وتيجي عشان تتعلم الأدب زي أبوك. يبقى أنت نازل نواة مكونة من روح وملك. الملك ده إذا كان صالح يبقى نازل برسالة، إذا كان متشائم فوق وعامل قلق بيبقى نازل بفتنة. إذا حس وفهم إن ده كتابه ومسكه في شماله وحب يغيره له الحرية، ما هو الله معه سبحانه وتعالى من خلال النفخة. يدرككم أينما كنتم ومجيب المضطر. بيؤمر الملك يخدمك اللي هو ده اللي هيؤمر الجسد يلبي. يبقى هنا الأمر، هنا أولي الأمر، هنا العجلة اللي هنمشي عليها المشوار اللي هو قائم على البسكليتة 60-70 فوق ال70. ده في هنا 50,000 أقطار وفي 100,000. ده في هنا واحد عايز يشمر هدومه ويطير. فهنا نوع النية النواة هنا قبل ما بتتحط النون شكلت قوس. ممكن كانت تبقى بدايه حركه امه وهويه، لا ده هي هوت من زمان وانت نازل بقانون هويه كفايه. ده انت نواه مظبوط عشان هنا اتشقيت. يا اما نازل بذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. ومعنى المؤمن يعني المؤمن بوجود الشيء وبذات الشيء وبرؤيه الشيء. دي الايمان، دي تحمل نواة الإيمان. نواة التقوى قائمة على إتقان العمل، يبدأ بذرة إتقان العمل إلى أن يدخل
لأن ده مقلاب بيدخل من خلاله المنظوم. يبقى أنا عرفت إن هو نازل نواة. بإيه؟ من نوع الأمر. يبقى بكل أمر سلام يا حتى مطلع الفجر اللي هو 60 70 فوق ال70. ضيف وبيبقى فيهم الحدوته بتاعت المثلث. يبقى انا عرفت ان هو نازل نواه وبامر معين، يا فتنه يا صلاح. لان لو كلها صلاح هيجيب ناس تفتن عشان الحركه الكونيه تشتغل. امال ظل ثلاث شعب يشتغل ازاي؟ ما هي بس هو له ادانا قانون 60 70 فوق 70. مستعجلين قاعدين نلعب الحلبسه مع بعض ونزقل بعض بالطوب ونرش بعض بشويه بتاع حلبساوي. فبنيجي هنا ما هو لازم نفوق امام الله سبحانه وتعالى. ما هو الموضوع قانون كوني في الافق المبين يراه 99% من الناس، 1% بس اللي مش شايفه. ولذلك انفجرت الذره في المجره لما بقت زلابيه. فعلشان كده مش عايزينها زلابيه، عايزين بقى كلنا كده نتصافى ونتصالح ونتقي الله في بعض. كفايه زلابيه، عايزين نبدا من جديد. ابو زلابيه وابو شوال اللي هو هلال رمضان، نبدا من جديد ونتقي الله عشان ننهض بامر الله. فيبقى عرفنا هنا حرف النون عند تكوينه ادانا هلال، وبعدين ده يبقى ميقات. نوع الميقات نواه قائمه على زوجين، روح وملائكه. هذا المثلث يتميز بعنصر لا مرئي، نوع العمل اللي هينزل يجدوله هنا، ان كان شيء او سعيد او طرف هجوم النعيم او تعرف الحكايه. يبقى انا فهمت ان هنا نازل نواه مكونه من عمل لا مرئي قائم عليه زوجين، رقم 1 الروح، رقم 2 الملك اللي هينزل بهذه الرسالة. نوع الأمر يبقى أنا عرفت إن النفس دي ملائكية، ولكن بيتعرف من خلال كتاب كان شقي أو سعيد. إذا تصرف بشقاوة يبقى كان فوق شقي ونازل يتعلم الأدب، يبقى لازم يتعلم الأدب. والله سعيد بينزل بيكون محسن للأمة وبيحب الكونين وما بيكرهش حد وبيبقى مسامح من قبل ومن بعد. ليه؟ أصل اللي بيخطئ لو يعرف نهاية الخطأ مش هيخطئ، ولكن اللي أجبره على الخطأ إنه ما بصش لنهاية الخطأ. لو كان نظر لنهاية الخطأ ما كانش هيخطئ من البداية. ليه؟ لأنه يتميز بالتكاس والفطنة، عشان بياخد صاحب قرار. شجرة لها قرار، مش ليست لها قرار، لا ده شجرة لها قرار، لها قوانين، لها نظام، لها ده نظام. فيبقى فهمنا إن الملك ده النواة دي نواة نوراني. علشان بأمر الله هتبقى شايفة تبطش وشايفة تمشي وشايفة تاكل عيش وشايفة تستهبل وشايفة تتقي الله، كل واحد وكلهم في فلك يسبحون. يبقى أنا فهمت إن الصفة الملائكية نورانية. يعني نور، وعرفنا إنك بترى رقم 3 الجسد. انزلهم البسهم في جسد فلان ابن فلان ابن فلان، لأنهم مخلوقين من الأرض دي، والأرض دي مؤنث
وعلشان هم مخلوقين منها بقانون آدم كفاية، فهي في النهاية أمه. وحصحص الحق إن الأم هتاخد حقها، ابنها اللي اتاخد منها اللي هو هلال رمضان، وهيطلع الملك إذا كان عصى هيرجم، وهيرجع ينام جنب هلال رمضان هنا يتفرج على صلاة وهو بينداس على قفاه زي ما هو حصل دلوقتي. يا إما قال الحمد لله إني تخلصت من هذه الذرة، لعنة الله عليها وعلى اللي عايز يرجع لها تاني، وربنا يبارك لهم فيما أعطاهم، واللهم كتر لهم، اللهم خير لهم، اللهم بطخ لهم، على رأي مولانا الشيخ علي الإمام حبيب قلبي، الله يصلح حاله ويبارك له ويديله الصحة، لأن الناس دي أصحاب رسالة بنحبها في الله، يعني حتى لو هجصت فلها تاريخ معانا، عشنا معاها أيام شباب عبر الشاشة، فحصلت ألفة من خلال الأعمال ونجل الأعمال اللي هي بنتعلم منها، لأن دي رسالة وقاموا برسالتهم خير الرسالة. الناس دي ناس فيها ناس متفانية في عملها بغض النظر عن تصرفاته الشخصية، كل إنسان وله نزواته، ولكن لا يحق لك إنك تحاسبنا على نزواتي أو أحاسبك على نزواتك، ولكن في قانون بيقول لك إذا بليتم فاستتروا، فإذا أنا استترت مش من حقك إنك تفضحني، لأني نويت السترة وطلبت السترة من الله ولكني مبتلى، لكن إذا فضحتني وعيت أجل لما هطلع عينك. فهنا الجيم فهمتنا إن ده الجسد، يبقى الزوجين دول تم حملهم من خلال الجيم، يبقى حملت الروح من خلال النفخة اللي هيتنفس بيها، والصفة الملائكية النورانية اللي هينظر بيها. يبقى هنا الأمر، هنا بداية الحركة، الأمر من النواة، هنا بداية الحركة، هنا نهاية الحركة اللي هي نهاية البنيان. ولذلك عشان هو أطول عمر، أقصر عمر بيتأكسد بسرعة 60 70 فوق 70، ولكن هنا في دوام قائم على بقاء الله سبحانه وتعالى. عرفنا بقى ان الجيم حملت زوجين، حملت قبل كده في زوجين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وسيدنا بقى أبو بكر صاحب الرسول عليه الصلاة والسلام، وحملت في أخونا ويونس من خلال بطن الحوت، لبس في اللجين من خلال كبد الحوت فيديله مقياس الذرة في البحر اللجين، لأنه إما بيتزنق كتير ويتحزق يقوم يكظم في نفسه ويزعل يقوم فخلي بالك من إيه يعني علشان الموضوع أهو. فهي حملت، وحملت في سيدنا يوسف عندما ألقوه في الجب، يعني لا بد من التدبر. هنشوف هي حملت ايه. حملت دلوقتي اول الازواج ابونا ادم، ولكنها دلوقتي بتتشرح كمثلث فردي علشان تعرفك فين الحكايه ومنين تبدا وايه النظام. يبقى احنا كده فهمنا ان ده النواه حملت، ده اول الازواج كونوا 7 مليار. يبقى انا فهمت ان ده الانسان بقانون فرض كفايه وجامع لكل انسان في ذاته. فقانون ايه اللي استفدناه من هذا المثلث الكوني؟ ايه اللي استفدناه بقى من علم المثلث الكوني ده من خلال العلم اللي فهمناه؟ بيعرفك حاجه. ايه هي الحاجه؟ قال لك الانسان بيوريك نفسه عندما يكون جان، وعندما يكون ملك، وعندما يكون انسان، بس اذا اراد ان يتدبر. فعلوم المثلث الكوني